والمقابلة. كما قلنا باللي normalement match صعيب، انا خبر باللي c'est une équipe physique، mais quand même انا عجبوني les joueurs. الشوط الاول ندوروا البالون، كانت عندنا la confiance، mais انا غالب ما ماركيناش. En plus يحيى شريف تجرح. الشوط الثاني انا خفت، يعني تعرف un corner، un coup franc تقدر تنكيسو les deux، ما عندهمش des occasions. Heureusement la passe de تجار نسخ ça délivrait. من بعد on essaie de mettre deuxième but باش يعني ما يوليوش 1-1 ولا هذا. On a eu la confiance ديال deuxième but ديال تجار، magnifique. مبروك على la JSK. مبروك على شبيبة القبائل إذا بهذا التأهل. بهذا وصلنا إلى نهاية.